بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، وعلى من اتبع هديهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، قد وقفنا في المرة السابقة عند أول هذا البيت. قال الإمام علم الدين السخاوي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وببركاته في الدارين آمين: وتبين الحرف المشدد موضحا مما يليه إذا التقى المثلان، كاليمن ما والحق قل، ومثال ظللنا لكيما يظهر الأخوان. وإذا التقى المهموس بالمجهول أو بالعكس بينه، فيفترقان. والهمس في 10 فشخص حثه سك، وجهر سواه ذو استعلان. رتل ولا تسرف وأتقن واجتنب، نقرا يجيء به ذو الألحان. وارغب إلى مولاك في تيسيره خيرا، فمنه عون كل معاني. أبرزتها حسناء نظم عقودها در، وفصل درها بجمان. فانظر إليها وامقا متدبرا فيها، فقد فاقت بحسن معاني. واعلم بأنك جائر في ظلمها إن قستها بقصيدة الخاقان. رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. أكمل كلامه رحمه الله تعالى كما هو معلوم في المرة السابقة عند كلامه على الميم الساكنة إذا التقت بحرف متحرك، وقد أخذناه هذا الحكم مرارا وتكرارا. إخفاء شفوي إذا وقع بعد الميم الساكنة باء في كلمتين على المختار من أهل الأداء الإخفاء، لكن هناك رأي آخر كما وضحنا من قبل: الميم إن تسكن بغنة لدى باء على المختار من أهل الأداء. يعني إيه؟ يعني هو أصلا يجوز وجهين، يجوز أقول هم به مؤمنون، ويجوز أقول هم به مؤمنون، لكن المختار والمقروء به الإخفاء مع الغنة. فما يجيش واحد دلوقتي ويروح يقول لي لا أنا هأخفي أو هأظهر مع عدم الغنة، ما ينفعش الكلام ده. تمام؟ أكمل كلامه رحمه الله تعالى على المشدد: وتبين الحرف المشدد موضحا مما يليه إذا التقى المثلان. خلاص بقى، وده يمكن حكم معروف إني أنا أصلا ما أقدرش ما بينهوش، زي لما قال مثلا الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى من باب في قراءة أهل البصرة إنهم بيضغموا الحرفين مع بعض: الكتاب بالحق، شهر رمضان، الموت تحبسونهما، حيث ثقفتموهم، حيث تومرون، زي كده. يجي بقى عنده 4 استثناءات. قال إيه هو؟ أول استثناء في المثلين قال إيه؟ كان وما فيه هدى وطبع على قلوبهم والعطف والمتمثل إذا لم يكن تا مخبر أو مخاطب أو المكتسي تنوينه أو مثقلا. ما تجيش بقى في المثقل وتروح تضغم اليم، أو مثلا هتقولي إضغام مثلا أحل لكم، أحل لكم. ما ينفعش أضغم اللام في اللام. ليه؟ لأن أنا عندي الأولى مشددة، ومعروف الإدغام سببه إيه؟ إيه سبب مجيء الإدغام؟ التخفيف، مش كده؟ أروح، لكن هنا لو أدغمت هتثقل ولا هتخفف؟ تثقل ولا تخفف؟ لو أدغمت هتثقل، لأن هي مثقلة. فإزاي أنا لام مشددة يبقى هنطق كام لام كده؟ لا، يبقى أنا كده في الحالة دي لما أروح أخفها كده أفضل. زي لما قال الإمام الشاطبي رحمه الله: وقد أظهروا في الكاف يحزنك كفره، إذ النون تخفى قبلها
لتجمل. ليه رغم ان هي تبع القاعده يحزنك كفره، ادي الكاف وتغمها في الكاف، لا الكلمه دي بالذات ما ينفعش. ليه؟ عشان قبليها في اخفاء، فبعد ما حد اخفاء هروح ادغم، والاخفاء بمثابه الادغام، فكده فقت مشاكل معاي. ومعروف اصلا القراءه ان القراءه سنه متبعه ياخذها الاخر عن الاول. ثانيا توجيه هذه القراءة من حيث النحو إني أصلا قبلها إخفاء، فلو رحت قلت أنا يحزن كفره أصبحت ثقيلة، لكن أنا كده هعمل إيه؟ قال لك إظهرها أفضل. فإظهارها هنا زي مين؟ اليم ماء والحق قل ومثال ضللنا، زي كده لما يكون حرف مشدد وبعده حرف ثاني نفس الحرف، لكي ما يظهر الأخوان اللي هم الإيه؟ المثلان. وإذا التقى المهموس بالمجهور أو بالعكس المجهور بالمهموس بينه فيفترقان. خلاص بقى أنتوا عارفين ما تعريف الهمس إيه هو؟ حد عارف الهمس؟ هذا في اللغة لغة، هو ليه بيقولوا لغة مش بيقولوا لغة؟ هي منصوبة على إيه؟ قلناها قبل على نزع الخافض. اختار موسى قومه من قومه، يبقى هي لغة أصلا هي في اللغة، تعريفها في اللغة، يبقى لغة منصوبة. اصطلاحا بقى ماشي، لغة الخفاء. طب اصطلاحا جريان النفس، احنا قلنا الهمس والجهر ده خاص بالنفس، الشدة والتوسط والرخاوة خاص بالصوت. جميل، هم دول بس اللي عاملين مشاكل، انما الباقي سهل، الاستعلاء والاستفال والاطباق والانفتاح والاسماك والإذلاق والصفير و إلى آخره، ده تمام يعني مرتاح العمل. إنما هتقابلك مشاكل في المهموس والمجهول. الهمس هو جريان النفس عند النطق بالحرف لضعف الاعتماد عليه في المخرج، زي مثلا أث، وراح نبه لي على حروفه هنا زي ما هتايا. تمام؟ أث، إيه الهواء بيعمل؟ مفتوح على البحري مش كده؟ طب أذ مش تبعنا، تبع المجهول. قال لك الذال والثاء زي بعض في المخارج وبرضه في الصفات، مختلفين ليه؟ عشان واحد مهموس وواحد بس. انت وبتنطق الثاء حاول اقفل الهواء كيف يطلع ذال. طب انت وبتنطق الذال افتح الهواء على البحر هيطلع ثاء. هجربها كده في البيت كده بعد ما تشرب شاي كده ومع نفسك، ما تجربهاش هنا عشان ما تجيش تقول لي غلط ومش غلط. جربها كده وتأكد، بس الأول اظبط الذال والثاء قاعد فين، بيطلعوا من فين، لأن أنا عندي مثلان اتحد مخرجا وصفة متجانسان، اتحد مخرجا واختلفا في الصفة، يبقى أصلا المثلين والمتجانسين زي بعض. لو قلت لك الحرفين دول ساكنين في بيت واحد في قاعدة واحدة، تقدر تميز مثلين والمتجانسين؟ ما تقدرش، إلا لما تكون اتفقوا في الصفة يبقى دول توأم به وبه. لا، اختلفوا في الصفة يبقى الطه والدال والتاء، يبقى ده اسمه تجانس. إنما في النص ده المتقاربان، واحد هنا والتاني جنبه، واحد هنا والتاني جنبه، ده اسمه تقارب وتباعد. خلاص؟ يعني إذ جاءوكم، الذال عند الجيم، تقارب ولا تجانس؟ تقارب ولا تجانس؟ ما فيش حد وراك. ها؟ تقارب، لأن الذال مش مع الجيم، مش في نفس المخرج. خلاص يبقى معروف. خلاص كده؟ وإذا التقى المهموس بالمجهول أو بالعكس بينه فيفترقان. أنا مش متذكر أمثلة الحرف مهموس جنبه حرف مجهول، وهكذا بقى. أنت بقى هتروح تبين الكلمات بين المهموس من المجهول، مثلا زي الآن حصحص الحق، وهكذا بينه. خلاص احنا شرحناه قبل كده. طب المجهور بقى تعريفه ايه؟ الجهر هو الإعلان والبيان والإيضاح. طب في الاصطلاح اصطلاحا عكس بقى جريان يبقى ايه؟ انحباس النفس عند النطق بالحرف لقوة الاعتماد عليه في المخرج. اصل انت لما تقفل الهواء مني، تقفل الباب مني واجي ادفعه بقوة، هتلقاني طلعت من الناحية الثانية بايه؟
بقوة مش كده؟ لكن لما فتح لي الباب البحري كده هروح أعدي من غير ما حد يحس، فهو ده اسمه همس وده اسمه جر. خلاص؟ طيب ماشي، خلينا لما نقرأ. والهمس في 10 فشخص حثه سكت، أهو مع 10 فشخص حثه سكت. هناك إيه؟ فحثه شخص سكت. سكت فحثه الشخص تنفع على أساس فحثه المفروض تبقى في الثانية عشان ترجع الهاء للراجل اللي سكت يعني عشان. لكن هي على حسب الشعر، المفروض الشعر اضطر زي ما أنا اضطر الإمام الجمسوري رحمه الله في إنه لما قال صله صحيرا إيه؟ هي أصلا من قطعك صله صحيرا مش كده؟ لكن الشعر الوزن العروضي الرجز بحر الرجز لو حبيت اخد صله صغيره مش هتاجي معاه، لكن قصدي من قطع. لكن لما اجي اقول صله صغيرا من قطعك، وريت هتقول من قطعك في الشعر، وانتوا اخذتوها بالاسناد بالنسبه للي قرأ علي في الجمزوريه. صله صحيرا هتتك عليه من قطعك بتسكين الغين مش كده؟ اخذتوها بفتحه، لا تطلع بره بقى صله صحيرا من قطعك، او عاوز تجيبها بالظبط يعني من قطعك صله صحيرا مش كده؟ وجهر سواه ذو استعلان. خلاص ادي ال10 دول تبع الهمس، يبقى الباقي ايه؟ تبع المجهور اللي هو قال ذو استعلاني كنايه عن الجهر عشان طبعا القافيه ماشيه بالنون ماشي. طيب يبقى هو انحباس النفس. طب هو في مشكله بقى عند مين؟ عند الكاف والت. اصل الكاف والت واحنا شرحناهم قبل كده ازاي مهموسين، وفي نفس الوقت هناك عندهم صفه ثانيه الشده اللي هو انحباس الصوت وجريان النفس. ايه الكلام ده؟ لا هو قال لك ايه بقى؟ قسموه، قال لك اول ما تخش على الكاف او الت يحصل انحباس للصوت. اول ما تقعد كده وتستريح على الكاف، طبعا الكلام ده في اقل جزء من ثانيه، تجيب بقى الهمس القطر السماوات، تجيب صوت التاء كده. لكن ما تجيش تقول لي السماوات يعني اغلب الكاف والتاء اغلب الناس كثير ما بتجيب السماوات الكاف فتنه بالراحه بسيطه كده خفيفه ما تكاد توضح. لا هو لا افراط ولا تفريط. تمام. رتل ولا تسرف واتقن واجتنب نكرا يجيء به ذو الالحان. معروف البيت ورتل القران ترتيلا، ومعروف قبل كده الادله اللي استدلينا بها اول المتن السخاوي رحمه الله تعالى، ووضحنا قضيه الترتيل، وطبعا شرحناه قبل كده حكم التجويد وما شابه ذلك. رتل ولا تسرف يعني ما تبالغش في القراءة، ما تحاولش، لأن زي ما قالوا مشايخنا يمكن أصعب حاجة بتقابلك اللي هي المخارج والصفات وتظبيط وتطنين النونات وضبط المضوط، لغاية ما بتصير معك عادة، قصدي يعني بإتقان أو بالسليقة، بتبقى العملية واحدة. تجيب الأربع عادي، تجيب الستة عادي، ما يبقاش في المبالغة. وارغب إلى مولاك في تيسيره خيرا فمنه عون كل معاد. سبحانه وتعالى البيت واضح إن طبعا تلجأ إلى الله سبحانه وتعالى في السراء والضراء سبحانه وتعالى. أبرزتها حسناء، يقصد مين؟ المنظومة السخاوية. نظم عقودها اللي هو زي كأنه شبهها بعقد من الدر، در وفصل درها بجماني، والجماني ده اللي هو جزء مش عارف أو حاجة كده من الفضة بتتاخد وتتعمل زي العقد يعني. فانظر إليها وامقا، يعني وامقا محبا، يعني مش وامقا يعني بتبص قوي، لا وامقا من المقى وهو المحبة. متدبرا تفحص معانيها وما تتوصل به إلى قراءة كتاب الله العزيز بالإتقان. متدبرا فيها فقد فاقت بحسن معاني. جميل. واعلم بأنك جائر في ظلمها. قستها بقصيدة الخاقاني، دي كنا مختلفين عليها قبل ما ناخذ فيها إسناد.
طب ايه مقصود بيها؟ هل يقصد ان بيقول قصيدتي ما تجيش حاجه جنب الخاقاني، ولا يقصد قصيدته افضل من قصيده الامام الخاقاني؟ طبعا هو قالوا في رايين، لكن الواضح من النظم واللي جنح اليه اكثر الشراح ان القصيده افضل من قصيده الامام الخاقاني. ما فيش مشاكل اني انا اجي اقول والله الفت كتابي وكتابي مثلا قد فاق كتاب شيخي، بس طبعا مع الادب، ما اجيش بقى اسوق فيه. لو شفت الامام الشاطبي لما قال ايه على لما الف الشاطبي على التيسير، قال ايه؟ وفي يسرها التيسير رمت اختصاره فاجنت بعون الله منه مؤملا، والفافها زادت بنشر فوائد فلفت حياء وجهها ان تفضل. يعني هو الكتاب تمام ممتاز و10/10، بس ما مش قادر اقول ان هي افضل من كتاب التيسير، رغم انه مش شيخه مباشره. في اثنين بين الامام الشاطبي والامام ايه؟ ابي عمرو الداني رحمه الله، ما برضه شيخه، ما شيخه برضه وشيخنا رضي الله عنه. برضه الامام الشاطبي الامام ابن الجزري قال ايه؟ قال ولا اقول على الطيبه ان الشاطبيه جمعت طريق كتاب واحد، انما الطيبه جمعت يمكن ولا 39 كتاب. قال ايه؟ ولا أقول إنها قد فضلت حرز الأمان الشاطبية، بل به قد كملت حوت لما فيه. بعد كده وضح إيه بقى ميزاته، حوت لما فيه أي لما في الشاطبية مع التيسير، لأن الشاطبية مرات بتروح تقرر حاجة تكون مش موجودة في التيسير. تمام، خد بالك. تمام، حوت لما فيه مع التيسير وضعف ضعفه سوى التحرير، اللي هو بعد كده تروح تدرس التحريرات عشان ازاي تقرا الطيبه، لان الشاطبيه ممكن تقراها من غير تحريرات، انما الطيبه مستحيل. تمام، والا هتقرا غلط، ملاش حل ثاني. حفص مثلا بيقول ايه؟ يا بني اركب معنا، بيقول اركب معنا، ويقول يا بني اركب معنا. طب اجيب مين على مين؟ هل اجيب القصر حركتين على الاظهار؟ ما حفص اصلا يجوز له في القصر المنفصل، يجوز تدي في قصر منفصل 2 3 4 5، يجوز في المنفصل 4 قصدي متصل 4 5 6، بس الاثنين ما تجيش غير مع الأربعة والستة، والثلاثة تجي مع الستة. احنا بنتكلم على منفصل ومتصل، والأربعة تجي مع الأربعة والستة، والخمسة تجي مع الخمسة والستة. 7 أوجه عامة في قضية المال. خلاص ده تحفظوها ولا كتبناها كده على ما أظن. بس طبعا ما حدش يقرا بالقصر قالوا الا ايه؟ زي ما قالوا العلماء ووضحناها من طريق كتاب اللي اخذته به اجازه المره اللي فاتت، باين او المره اللي قبل فاتت. صح. منجد المقرئين ومرشد الطالبين، قالوا الاثنين تنفع مع الأربعة والستة، والثلاثة تنفع مع الستة، والأربعة مع الأربعة والستة، والخمسة مع إيه؟ 5 والستة. منفصل متصل مع طبعا انتوا عارفين القضايا على اساس ان هي 57 طريق، 52 طريق من طريق الطيبه، و5 طرق من فين؟ مما زاده الازميري طبعا من علماء الاستانه على الطيبه. فقلت كده كام؟ 57 طريق عام لروايه حفص عن عاصم. برضه زي لما انتوا شفتوا برضه الفيه الامام ابن معطي في بدايه الالفيه لما قال ايه؟ قال محمد هو ابن مالكي احمد ربي الله خير مالكي مصليا على النبي المصطفى واله المستكملين الشرفه، واستعين الله في الفيه مقاصد النحو بها محويه تقرب الاقصى بلفظ الموجزي وتبسط البذل بوعد الموجزي وتقتضي رضا بغير سخط فائقه الفيه ابن معطي، وهو بسبق حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميله، والله يقضي بهبات وافره لي وله في درجات الاخره. برضه هنا قال مفيش مشكله، قال انا قصيدتي حلوه وفيها فوائد اكثر. ليه؟ قصيدة الإمام الخاقاني سنة 300 هجرية، و300 هجرية الناس كلها أصلا علماء وكلهم أجلاء، فالقصيدة محتاجة زمنها بس، يعني تنفع مع ناس زمنها. طيب جاء بعد كده كثر التصحيف، مش هتنفع معانا على أساس إنه هو بينبه على حاجات عامة. طبعا هو أنا عاوز أنبه على الأخطاء اللي إحنا بنخطئها، يبقى عاد سنة 600 هجرية هتزيد شوية.
طب واحد ألف متن في 800 هجرية يبقى أقوى. عارف ليه؟ لأنه هيوضح أكتر فيه، زي الجزرية. طب إيه رأيك في متون وضحت أكتر من الجزرية؟ يعني أنتوا هتقروا مثلا لآلئ البيان، الإمام إبراهيم علي شحاتة السمنودي توفي سنة 1429 هجرية، وكان من الأسف إن إحنا ما لحقناهوش رحمه الله. نزل الإسناد بموته درجة رحمه الله، كان مجاز بالقراءات ال14. فإن شاء الله إحنا حاليا بناخذ على تلاميذه الأربعة الفوق الشوارع، قصدي الأربعة الفوق العشرة. خلاص بقى، واعلم بأنك جائر في ظلمها إن تسهل القصيدة. الخاقاني رحمه الله تعالى رحمة واسعة، فقولوا معي. وبين الحرف المشدد موضحا مما يليه جدة الإسلام كاليمنا والحق قل ومثال ظللنا بما يظهر الغواني وإذا التقى المهموس بالمجموع أو بالعكس منه فيفترقان والهمس بالعشر شخص حسه سفح وله سواه بالاستعلان رتل ولا تسرف واتقن واجتنب نقرا يجيء به ذو الالحان ارغب الى مولاك في تيسيره خيرا فمنه عظم كل معان ابرزتها حسناء نظم عقودها در وفصل درها بجمال وانظر اليها واغقا متدبرا فيها فقد فاقت بحسن معاني واعلم بانك جاهل في ظلمها ان قستها بقصيده الخاقاني رحمه الله تعالى رحمه واسعه، ونفعنا بعلومه وببركاته في الدارين آمين. سأقرأ عليكم إسناد هذه القصيدة مع العلم. أنا قلت قبل كده عشان أدي إسناد القصيدة دي لازم واحد يعرضها عليه القراءة، مش هكتفي بشرحها فقط. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه واتبعه. أما بعد، فإني قد قرأت بفضل الله تعالى متن نونية الإمام السخاوي رضي الله تعالى عنه وأرضاه كاملا على سيد الشيخ المقرئ أشرف بن عيد بن شكري بن علي المنياوي المصري حفظه الله تعالى، وأجازني به كاملا، وكتب لي الإسناد في بيته بمحافظة المنيا مركز مطاي نزلة ثابت، وأخبرني بأنه قرأ المتن على فضيلة المقرئ الكبير الشيخ توفيق بن إبراهيم بن أحمد بن ضمرة، وهو يرويها عن السيد محسن الحويفر محمد حسين، وهو عن الشيخ محمد المهدي ابن محمد بن علي السنوسي، وهو من عائلة السنوسي اللي هي فيها متن السنوسية يمكن عارفين. توفي 1320 هجرية، عن والده عن الشيخ عمر بن عبد الكريم العطار، وهو عن العلامة مرتضى الدين الزبيدي الحسيني، توفي 1205 هجرية، ودول انتم عارفين مدفون فين؟ في شارع الأشراف. مرتضى الدين الزبيدي رحمه الله حسيني هو رحمه الله تعالى، وزار الصعيد 3 مرات. عارفين شيخ العرب همام؟ موجود في الكتب ومدون، بس قديم سنة 1200 هجرية، وكمان قال في مرتضى الدين الزبيدي أشعار. ليه؟ لما خافت الوقت، إنه إيه قال بالضبط لما راح عمل تاج العروس باين